استاذ، انا حلمي اطلع معدل عالي حتى ادخل كلية هندسة. ابني معتز، احنا نعرف بيك ومتفقين انه انت طالب كلش متميز ومتفوق على زملائك، بس عندك مشكلة الغيابات كثرن هواية. قل لي شنو السبب؟ استاذ يحيى، انت تدري ابويا كلش صعب وتعامله ابد ما حلو وياي، وما يريدني ادرس، يريدني اشتغل وياه. استريح ابني استريح. ليش ما يريدك تدرس؟ انت طالب متميز ومتفوق على مجموعتك، المفروض هو يكون داعم لك. استاذ يحيى، انت قاعد تقول المفروض، بس هو ما في يوم دعمني ولا وقف وياي. اللي براسه يسويه، كلمته لازم تمشي، ما حد يقدر يحكي وياه. ابني راح اقول لك على شغلة خليها تركية باذنك. كل انسان ما يحب الخير لغيره، بس يريد ابنه يصير احسن منه. انا متاكد ابوك هذا بسبب ضغوط العمل دا يصير بيه هيك، بس اعطيني فرصه راح اروح احكي وياه وارتب لك الوضعيه واخليه يكون داعم لك. استاذ يحيى، انا اشكرك على دعمك الي. كنت اتمنى اقول لك روح احكي وياه، بس اخاف لو يسمعك حكايه ما حلوه، وانت ابويا بعدك ما تعرفه. ابني لا تهتم، ان شاء الله انا وياك وراح اروح احكي وياه. بس قل لي هو موجود اليوم بالليل؟ اي استاذ، بالليل موجود بالمحل، هو لو بيده حتى هناك ينام. في مال لا استاذ. اقول لك خماء عصبي. والله معتز مثل كل مرة. تمام. أبو معتز، صار اختلاف بالاتفاق. أبدهم لا اختلاف بالاتفاق ولا هم يحزنون. ما أخذ منك عرب وناني قابل. أبو معتز، ليش دا تحسسني أنا غريب وإحنا عدايل؟ أبدهم هاي ما توكل خبز. إذا شفت الأوضاع تعبانة وشحن ماكو، يعني بضاعة ماكو. يعجبك تشتري أهلا وسهلا، ما يعجبك شوف لك غير واحد تعامل وياه. هذا آخر كلام عندك، بس ما توقعتك هيك. السلام عليكم. خلي شغلة ببالك، إحنا صار لنا سنين نشتغل سوا. أبدهم هاي الأحاديث كلها ما لها داعي. أنا اللي عندي قلته، ما يعجبك شوف لك غير تاجر تشتغل وياه. لك ليش متأخر أنت؟ والله يا كان عندنا درس اضافي. يصير خير، خلي يروح الرجال وانا اعرف شلون اتفاهم وياك. ابو ادهم، شاي ثاني؟ لا أشكرك، بس أريد أقول لك على شغلة، على كيفك ويا ابنك اللي مسح شخصيته بالقاع. ابني وربي بالطريقة اللي تعجبني، وشفنا تربيتك. ابنك لو كبر خاوي، الفقير بهالوقت ما يعيش. ياب والله بعد ما اعيدها، بس هالمرة. معتز صبري خلاص، راح اسوي بيك دقة والله لا صايرة ولا دايرة. دا اقول لك الشغل اهم من الدراسة، لا تتأخر على الشغل. صار ياب، راح ابدي انظف بالمحل. تعال قبل ما تنظف المحل وروح افتر لي على المحلات، لم الحسابات وقول لهم ابوي يريد تصفير حسابات اليوم، واولهم تروح عليه ابو ادهم. يعني اخذني بالحكي ونسيت اقول له. صار ياب. ياب عادي اخذ الف، بس اجيب لفه. من ترجع بالليل اكل بالبيت. يلا روح لم الحسابات على السريع. السلام عليكم. شلونك عمو ابو نور؟ هلا وحبيبي معتز. عمو بس ابوي دزني على مود الحساب، يقول صفر حسابك. والله يا عمو معتز، السوق تعبان والوضع تعبان. سلم على والدك فد يومين ثلاثة تنتظرني، ليه زحمة عليك؟ والله يا عمو لو هن مالاتي ابقيهن يمك، بس تتدرب ابويا كله زين، نحس بالفلوس. يلا في مان لا. السلام عليكم. عبد الله، بس ابوي دزني على مود الحساب، صفر حسابك. سلام حبيبي معتز، هي صار تدلل، انا شفت محضرها اصلا. مرة والدك. ياب والله خطي هذا معتز، انا لو بداله اسوي عمله الا خلي العالم كلها تتفرج علي. شو تسوي لك؟ والله حلوة هاي. ياب انت حرام تقارن نفسك بيه، انت وين هو وين؟ هي عبالي، بس والله هذا معتز لو ابوي يقبل يجي يعيش وياي احلى عيشه خليه يعيش، معيشه بالحرمان. السلام عليكم. دهن. عمو. خوه يا خوه، شاكو بيها لو والله منطيني اخ مثلك. يعني ديد ابويا صاير ابوك؟ لا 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 لا، كل شو ولا ابوك، غير ثاني يوم اطب لي الاحداث. خليك هيك احسن لك. تعال عمو بدهم، ابويا يقول صفر حسابك،
وانا محتاج فلوس. اريد الف، دا اجيب لفه. فلوس؟ والله عرفت ما يعبرها، بس لو اعرف ابوك من يعطيني. عمو بدهم، بس مو تزعل مني، انا مالي علاقه. لا بابا انت شلك علاقه. ادهم اطلب له واحد ريزو. شنو هذا عمو ريزو؟ لحم؟ انا ما احب اللحم بس دجاج. هذا مقبلات. اقعد، من يجي تعرفه شنو هو. يابا يعني لا متى راح نبقى هيك احنا؟ يعني عمي ماخذ الحصه كبيره بالورث، تاجر دي يلعب بالفلوس لعب، وانت عندك هذا المحل. ما يصير هيك يا يابا. ابني كل شيء بوقته حلو، لا تستعجل على رزقك. يابا صار لك سنين انت على هذا كلامك، اذا ما تقدر المعوفني انا اتواجه وياهم. لا اقول لك لا تلح، سد الموضوع. بيبي عليك الله قولي لي يضربني. بيبي عليك الله. خير يما بيبي، خير خير. شو مسوي؟ السلام عليكم. ياب هاي الحسابات كلها بهاي الجنطة، وبنور يقول ترضيني منها اليومين ثلاثة، يعني فلوس ما عندي. ايه وقفت وجيت؟ يابا شو اسوي؟ قهوة رجال كبير. السلام عليكم. سلام. هلا استاذ. عليكم السلام. لو عيني لو تفضل. وياك استاذ يحيى، مدير مدرسه العلم والمدرس مال عزوز. اقدر اخذ من وقتك شويه؟ والله والنعم، مو اللي بغير وقت هسه عندي شغل. وينك؟ اوفر خاطر. ايش تبي تحترم؟ جيت عليك بكل ادب، قلت لك اريد اخذ من وقتك شويه. ما راح اجاوبك. توكل. طبعا ما تقدر تجاوب، انسان جاهل، حرامات هذا ابنك، تحرمه من الدراسه وهو انسان متفوق، ليش؟ توكل دا اقول لك. لا تخليني اسمعك حكايه ما تليق بحقك. وانت اسبقني للبيت. وشنو الفائده؟ عندك كومه فلوس بس ما عندك اخلاق. لك الله ابني. استاذ دير بالك هالمره تدافعي له، والله شمرش بالشارع. لا كانت تخلي هذا يسمعني حكي ما ادري شلونه، ينطيني درس بالاخلاق. قوم اصعد غرفتك. لا يما لا، قتلنا انا ببداله، هذا وليده انا مربيته. يما قتلنا انا ببداله يما. هاي صار كم مره اقول لك لا تتدخلين بيني وبين ولدي. اقول لك ياب، طال بالي على معتز، يوميا بالليل يجيني نسولف ويروح. البارحه ما اجاني. معقول ابوه مسوي له شيء؟ والله ياب ما ادري بعد، وانا اكو شاب قده ما عنده الف. الله يصلحك ابو معتز. اخي والله انت لحالك، قلت لك اني بدي امشي على انا ابويا وخلص من هالسالفه كلها. شو تتنصل مثلك؟ انسان جاهل ما تفتهم، كله بس تقول ايه. انا افتهم، باكر عقبه يموت هذا كله اللي يصير. الله لحالك انت. هو انت هذا همك. اقول له اليوم عندي امتحان حرمني منه. خل راح اشوف ادهم، صار هو ما شايفه. ضل تفتهم. قيس انت اخوي الكبير على عيني وعلى راسي، حقي اريده وما اريد اسويك مضحكه للناس. هاي خلاص السالفه لقيتها. كل ما تنطلب بالسوق تعال اعطوني حقي. شنو مسوي سلفه يمنا؟ ادهم حسك ما سمعه، لا تتدخل بين الكبار. اذا هاي تربيتك شلون ما تاكل حقي؟ مهند دير بالك تتجاوز، حقك صار اكثر من مره اخذته. يلا اطلع برا. ايش صار الحكي يعني؟ يصير خير. شاكو عفوا يا معود، هذا واحد تعبان. انت وين كنت من البارحه مختفي؟ معاقب. ابوي البارحه كتني. ليش ابني؟ شو مسوي هالمره؟ تعبت والله تعبت. يعني لا طالب منه فلوس، لا ملابس، كل شيء ما غايد منه. غايد بس شقه وبدا يخليني، واليوم عندي امتحان ما خلاني اروح. معتز قول يا الله انت اقوى من هذا الشيء. كل بشر له طاقه يتحمل، وانا طاقتي خلصت. ولكم بشر ما بجيبه الف. قول يا الله ابني، احنا يمك، تشتغل ويانا؟ هذا شوف هذا ما يحتاج واحد يوصل له اكيد. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. لحم دجاج. لا عمو رحم الله والديك، تحتاج واحد يوصل لك اللحم والدجاج؟ والله صراحه احنا محتاجين واحد ابو توصيل. عندك دراجه؟ اي عندي 60 باللوفه. يعني نقدر نقول ما عندك دراجه، راح اسلمك التوصيل داخل المنطقه.
متفقين. الطلب يوصل حار بحار. ايش قد تحسب؟ هاي متفقين. اعطيك على الطلب 2000 وغداك وعشاك علي. مو مشكلة، بس يصير اشتغل وياك من 7 ورا لين انا بالنهار اشتغل ويا ابويا. هاي متفقين. اطلع بالوقت اللي يعجبك. تعال عندي ذني 3 طلبات ودي لي اياهن. يوصل بوقت ان شاء الله. كل طلب مكتوب سعره عليه. خليني منك خلصان ما غدا عيد ايام، بس تدرياني الغلطان جبت العمر خدام. خليني منك خلصان ما غدا عيد ايام. هو هذا. السلام عليكم. موصل برجر كلاسيك؟ اي حبيبي موصل. حسابك 10000. ما الله والديك. هذا المحل الثاني. السلام عليكم. طالب من برجر كلاسيك؟ اي حبيبي طالبين. وحدة دبل وحدة عادية. 10000. تفضل حبيبي. اقول لك سؤال، انت مو ابن ابو معتز؟ يا ابو معتز. لا ما اعرفه. شلون لا؟ احنا غير كل مسواقنا من عنده. لا غلطان حبيبي غلطان. شلون ما فكرت بيها. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل عيني. عمو اريد منزل مال احياء مال سادس علمي. تفضل. بيش عمو؟ هاي ب5. تفضل عمو. ما الله وديك. هاي هو المنزل بتاعبي. ابو معتز اخويا، مو انت لك سمعتك بالسوق؟ شنو سمعت من العامل مالتي؟ ابنك يشتغل دليفري. شنو هو؟ لا يا بلا. هذا قميصك المعفن. دير بالك بعد توصل البيت. زين. يلا لك. يا ابو حمتك والله كل ما مسوي. باجلك لوين؟ ليش ربي؟ السلام عليكم. شلونك استاذ؟ وعليكم السلام. هلا معتز. والله البارحه الليل كله ما نمت من ورا طلعت ابوك. استاذ مو قلت لك لا تروح؟ انت ابويا بعدك ما تعرفه. وانا هم انطردت واجبت غراضي، هذا خليه يمك. هذا شنو من بشر؟ انت ليش طردك؟ شنو ذنبك؟ والله يا استاذ انا ربع ما بجيبي ولا عانى. قسمت وقتي يعني، الصبح دوام والعصر اشتغل ويا ابويا وبالليل اوصل طلبات، وما ادري من موصل لي حكايه لابويا وابويا طردني، يعني شو اسوي؟ معقوله هيك كويب؟ نروح ابني لحق على درسك وبعدين من نشوفك نتفاهم. استاذ بس راح اخلي ذني ملابسي هنا من السبلت ومن نطلع انا اخذهن. رمزي روح سوي مثل ما دا اقول لك. افتر على كل المحلات اللي يشتغلون ويانا، قول لهم ابوي يسلم عليكم ويقول اقطعوا اي تعامل ويا معتز، لا فلوس ولا غيره. طلع من عندنا. واذا توازيت قول لهم تبرينا منه. اوف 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 اوف. معقول هذا؟ نفذ ثم ناقش. توكل. السلام عليكم. انا اليوم يمكن ما اقدر اطلع وياك شغل. ليش تورطنا العدل؟ غير تقول لي من الصبح حتى اطلع عامل. يعني شلون اوصل لك الطلبات؟ غير شكل مباق. لا علاي سهله. اكسي جاي الدراجه. عندي طلبات اطلع بيهن على السريع. تمام. هسه اخذهن واروح ابدل واطلع اوديهن. السلام عليكم. طالب من برجر كلاسيك؟ اي حبيبي طالب. حسابك 5000. تفضل حبيبي. والله يا ما تلام بي ابن ابو معتز يشتغل سايق دليفري. زين فكر بسمعتنا. انت لا تتدخل لك، حسك ما اسمعه، ابو ابنه. ليش انا مثلا شنو مو ابنه؟ تخو عمو 24 ساعه طابق ابو معتز. لان انت دربك اعوج، هذا اخوك وانت كبير ما تحكي وياه. والله انا افضل استاذ سيف لا تتدخل بيني وبين ولدي.
يعني احنا نعرف شنو غايتك وانت ليش باقي ويانا؟ ابو معتز، ابويا مثل ما خلالك حصه بالمحل هم خلالي حصه، واذا تريد تطيني حصته واطلع من المحل. يعني شلون اصعد؟ غير تنزلين تستلمين طلب؟ يلا يلا حصعد. يلا يلا حصعد. ابو معتز بس اصبر لي شويه، مو تدري بهذا قيس ماكل حقي. ماني عليه يا بقيس. الحساب جيب لي اياه، ليش ادز واحد من يريد يلم الملابس كلها بالمحل؟ اما ابو معتز بس شوي اعصابك، ترى احنا مو غربه، بس اريد وقفتك ويانا. الكبار من تحكي الزعاطيط تخرس. احكي لي من الاخير شو تريد؟ كل اللي اريده منك تقطع التعامل ويا قيس. السلام عليكم. طالب من برجر كلاسيك؟ اي طالب ابو ايش صار حسابك؟ حسابك صار 8. هل ايش كاتب المحل البيع؟ تفضل صديقي. والله تدري ابو عمي متفرغ له والله، يعني كليه على شغل ثاني ومو باقي له وقت له. مال واحد شغاي. بليش غايده؟ والله طلع يعني شكلك مو مال الملابس كلش، بس يعني لك من النهايه ب5 ملايين. وديكور وبضاعه البيت. انت مبين ما تسوق من ابو العز. اخذ له خبر عليه. ممنون. اي والله يا عم مثل ما دا اقول لكم. قعدت من النوم، صبحت بدلت داوح المدرسه. لقيته قاعد بالهول. قعدت يمه طاني محاضره ام ساعه. بعدين ما ادري. نزلنا من الياقه وشمالي بالشارع، شمر كتبي وملابسي فوقاي. انا مسوي شي غلط؟ ابني بعد احسن. تعال عيش ويانا، حالك حال دهم. لك ابو العز راح ينور البيت بوجودك. نور بوجودك. خل اطلع استاذن لي كم طلب. وبالليل من تعزون امركم. في ماذا؟ انت شلون تطلع ايش طلعه؟ ما تقول انا على باب الله؟ والله العظيم وصلت لك السالفه غلط. اول شيء دقت علي قالت لي تعال صعد لي فوق، صعدت لها فوق، فتحت لي الباب لابسه لبس حتى مو محتشم. قالت لي فلوس ما عندي طوب، قلت لها وين طوب؟ اي كمل. شو اكمل؟ قالت لي لو تعطيني طلب لو لم عليك العالم، وانا اخذت الطلب وانهزم. حبيبي هذا الحكي خليه يفيدك، انا رجال على باب الله، ما اريد مشاكل، روح شوف لك غير شغل. ما يتاخر يا هسه شويه ويجي. حرامات بعد ذاك التعب كله غير وياك يتسلى بايسكلين باق. اكيد هسه عزلوا. خل اقوم اخذ داير اروح بيتهم انام. تعزلون؟ يلا يلا جيت. الله اقول لك كذا يوم وصل طلب المحل مال الملابس كاتب قطعة عارضة للبيع لعدم التفرغ، بس يخبل شنو الديكور عنان. ايه وبديش يريده والله. اكيد ب5 ملايين، بس فلوس ماكو. شو نسوي؟ اذا على الفلوس سهله اقول له لابويا، بس انت شنو اللي ببالك؟ تدبرنا الفلوس بعدين تعرف ليش. نام نام والصباح رباح، الف حلال يحلها عود. تصبح على خير. يابا تشلبت، مو قلت لك جينا؟ اقول لك لا تصيح علي. حكيت ويا ابوك لو لا؟ لا يابا ما حكيت وياه، غير طالع قبلي هو المحل، هسه راح اروح انا هناك واحكي وياه. يلا ماشي روح، وانا فد شويه لحقك. راح اروح الشخص كلش مشتاق له. في مال الله. ابو ادهم الذهب، ليش مفتح قبلي؟ احنا ما نريد نتعبك. تعال اقعد تعال. اطلع لي بالنظيف. شو تريد ابني؟ انت فد يوم قلت لي على شغله وانا قلت لك لا. لا. ليش تقول لا؟ طول بالك يا يابي. هي مو ابني مبينه سوالفك، لو دراجه، لو تليفون، لو دداين واحد من جماعتك. ياب يعني تريدني اطلع عن الطريق؟ ما انا دائما اضرب بك المثل، اقول ابويا الاب المثالي. لك والله ابني بدي اعرفك، هاي وراها مصلحه كلش ثقيله. انا ادري بروحي مقصر وياك، صار فتره ما جايك، بس والله يا يمه هاي الدنيا تعبتني. من وين اتلقاها؟ من ابويا، من الدراسه، لو منك انت اللي عفتيني. بس ما لومك، ارتاحيتي. بس والله يا يوم لو تدرين هذا اليوم انا ايش قد محتاجك بيه. راح اخطي خطوه من العمر، كنت محتاجك حتى تدعي لي.
يوم والله مو إنسان فاشل أني، بس أبويا كسرني. لو معاملني مثل ما يعاملون الآباء أولادهم كان هساني أنجح إنسان. وأوعدك حتى دراستي راح أكملها وأصير أحسن مهندس، بس والله يوم كنت محتاجك تدعي لي. وينه؟ لاكو ياب. السلام عليكم. وعليكم السلام اخوي. والله اخوي على مود المحل قالوا عرضه للبيع. السلام عليكم. وينهم؟ شنو في المحل طالعين؟ وين كنتوا عارفين المحل ورايحين؟ والله دا نسوي لك بروفا نشوفك بياع لو مو بياع. يعني شلون تجاوبني؟ قبل انا احب الاسعار هسه جاوبتنين. لا اذا ابيع لهم شي يسالوني اقول ما اعرف. قالوا ايش حاطك بمحل التهنا صبه؟ ايه ما ضحك بس ضحكوا. ايش قد تافه؟ دا اقول لك على شغله، ابويا وافق ياخذ لنا المحل، يلا افرح. لا عليك النبي. الحمد لله والشكر. بس دقيقه خلينا نتفاهم. دير بالك ابوك يعرف انا اخذت لكم المحل. عمو صفحة ابوي انطوت وهو طردني بعد، شو اللي اسوي له؟ الله يوفقه ويفتحها بوجهه. الله يرزقكم ويفتحها عليكم. الله يوديك عمو. الا بيض وجهك. تعال، هاي ال5 مال المحل وهاي 10 مال المسواق مالتكم. صار ايش قد اطلبكم هسه؟ 15 مليون. شلون تريدين؟ نقد له اقساط. دير بالك ما ترجحن. يا عمو اذا هيك شغله صارت تخوف. خسرنا شلون؟ ابني لا تفكر بالخساره، الله الرزاق موجود. الله كريم، ان شاء الله ننجح. تعال داير، تعال خذ وياي. لو الحين يضيع عندني عيني حسين يتقال. في مال لا عمو. والله عندي احساس هذا الانسان راح ينجح نجاح كلش مخيف. بداية موفقة ان شاء الله. منين نبدي؟ منك الك. ابو ميسون انت مو تدري المضيق مسدود. البضاعه ماكو يا اخوي. انا عندي 3 حاويات فتحت لي دوب كفل لي المحل. هسه الله كريم خلينا نشوف اذا عندي زايد ادز لك اياه. يلا حبيبي يلا. ياب بدي اقول لك خبر بس يعني ترجاك تعصب. هاي شلون راح تفوت؟ رمزي والله خلقي هالقد صاير. فاحكي احسن لك. والله يا يابا ادهم ابن ابو ادهم ومعتز اخذوا المحل مال سيمو وفتحوه وقاعد يشتغلون بيه. اكيد تشتغل. لا والله ياب هسه قاعد ينظفون بيه ويشتغلون بيه. خبر هسه انطاش بالسوق. معتز تتحداني؟ رمزي روح سوي اللي راح اقول لك عليه. السلام عليكم. كل سمعتوا بالخبر اللي صار. ابوي يقول اي تعامل اليوم معتز ماكو، واللي يسمع متعامل وياه راح اقطع التعامل وياه. عليه بلغت هان في مال الله. صار يابا صار. السلام عليكم شباب. هلا حبيبي. ابوي يقول تقطعون التعامل يا معتز، واذا سمعت غير هذا الحكي نقطع التعامل وياكم. في مال الله. لا تنسون بلغوا الولد كلهم. وش سمى محله؟ معتز المطرود. يعني انتوا صدق تحجون؟ صدق بطل يبيع لنا المحل؟ يعني هم زينين انتوا دارت بروحي. عمو والله ظليت انتظر البارحه ال 12 واليوم جاني. السلام عليكم. عليكم السلام. البارحه ال 12 انتظرك وماكو. والله انا جيت بخصوص هذا الموضوع. بطيت مرة ابيع على المحل. براحتك بس مره ثانيه فكر زين قبل ما تعطي كلمه. زين ياب ما قال لك شنو السبب؟ لا كان يصير بي هيك. معتز تتحداني تنزل راسي. سهله. لك رمزي
ياب. اقول لك رمزي، هذا الولد اللي باع المحل ابو ادهم، نعرفه احنا، يتعامل ويانا. لا والله ياب، ولد فتح جديد حتى ما يسوق من عندنا. تمام، ان شاء الله بعدهم ما متكاتبين على المحل. ترى السبب واضح، ابويا ماكو غيره، لا دا يرحمني ولا دا يخلي رحمة الله تنزل عليه. هاي البيعه لازم متم، لان انا ما عندي طفل يطلع عن شغلي، وما طول هو افكر هيك فخليه يتحمل. شوف المحل جد تريد فلوسه ويوصل لنا. ابو معتز انا اعطيته كلمه للرجال بعد، شلون تواجع بيها؟ اخي انت ما تعرف شنو قصه هذا الرجال، هذا يريد يحارب ابويا باخويا. يابا طولوا بالكم، انا عندي خوش حل. يفيدكم هذا المحل؟ يعني شلون يفيدنا هذا المحل؟ وانت وين تروح؟ سبحان الله، الارزاق بيد الله. اجاني ابو نور هذا ابو المحل الركن، قال لي احسن ما تاخذ هذا المحل الجوه، تعال خذ محلي اوجه وبسعر مناسب، انا تعبت وولدي سافروا. شو تقولون؟ صدق تحكي عمو؟ هذا المحل بالحلم ما اتوقع يصير لي. عمو انا احب ابدي من الصفر، وهذا المحل تدرون ايش قد صارف عليه وتعبان على ديكوره. ياب ايش قد تريد بالشهر؟ بشر تعطينا مطلق الحريه بالمحل. ابني ايش تعطوني انعم الله، وسووا اللي يعجبكم، وحتى اذا تردون غيروا اسم المحل. والله يا عمو هاي السالفة قلت اقول لك عليها بس كنت مستحي منك، والله اكو اسم ببالي. وش ناوي تسميه بالله؟ انت ما عليك، يجيك الصافي. قوم قوم انا عازمك على شاي. تشرب شاي عمو؟ بالعافيه، شربوا شاي وشوفوا محلي الجديد. هسه حيجيني ابو نور اتكاتب وياه، وخذوا المحل القديم بالعافيه عليكم. اذا القديم ويجي ديكوره، الجديد شو راح اسوي؟ قوم مش انا مطيقك عود. قل لك ابو معتز، الشيء اللي تسويه غلط، والله غلط. والله انا افضل لا تتدخل بشغلات ما تخصك، حتى ما تسمع حكايه ما تليق بحقك بعدين. اقول لك ابو معتز، اذا انا ما اتدخل لعد منو يتدخل؟ معتز بعده صغير. ما تولد شي اروح. والله ببالي فكره تسويقيه الا عوج. كله توفيق من رب العالمين. تعال اشرب تعال. يا هلا بالشباب الطيبه. اقول لك شنو معتز عايفل ابوك؟ كنت يمك ما انام، حيل من غدرك اخاف، لا تقولهم عرفت لا انا عوف وما انعاف. لا طردني. عايز صوتك. تون معتز، انت ما تستاهل. معتز هذا الشامبر ما يذكرك بشي؟ كل شيء ما يذكرني. اوفى يرحم والديك. بس معقوله محلنا يطش، شلون ما طش هذا الشامبر؟ هاي شنو معتز؟ بين نفتح مشروع جديد. هسه شوفكم هذا معتز الفاشل ايش راح يسوي؟ اسوي لكم اياه سبرايز. دايو سبقني للبيت انا اروح بشغله وارجع. وقف هاوي، مو ابوك طردك، عبك ما حد يسيطر عليك، نص ساعة تلحقني للبيت، ترى اقفلها الباب، يلا لك. اقول لك ابو معتز، اني قررت اريد حصتي واريد افتح له محل وحدي. انتوا شنو سالفتكم بابا؟ انا مقصر وياك بشيء؟ ليش تريد تطلع؟ مليت منك ومن تصرفاتك، حياتك عايشه كلها غلط بغلط. سيف الزم حدك ولا تتجاوز، لا تنساني اخوك الكبير. قضيت عمرك تمشي كلمتك علينا، هالمره ما بيها مجال، اريد حصتي من المحل. السلام عليكم. شنو ما قاعد هنا؟ تفضل حبيبي. عمو اريدك تسوي لي قطعه مال محل مال ملابس. تعال يا عمو قبل احنا ناكلك، شنو التصميم اللي ببالك؟ والله يا عمو تصميم على ذوقك، المحل جديد هو. تعال عمو تعال اقعد، شنو اسم المحل؟ والله يا عمو سمي لي اياه ازياء المطرود. عمو شنو انت طارديك؟ اي والله عمو طردوني، ولا خليك ازياء المطرود معروفه بكل انحاء العالم. الله يوفقك عمو. والله ياب خوش قطعة، بس قل لي المسواق شلون راح نسوقه؟ معتز؟ والله بعده ما جاي. السلام عليكم. اعطيني رايك بالاسم، شلونه؟ ازياء المطرود؟ عمي انت شنو تريد تسوي؟ مضحكه للناس؟ لك بابا كل شيء مقدر ومكتوب، جوز طريقتي اللي بيها صالح. عمي اسكت. تعال وراي، لك بابا بقت شغله لازم اروح اكملها. ما تروح انت، منو لازمك؟
السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، تفضل تعال. والله عمو قالوا لي انت تروج من هاي السوالف، اريد اسوي صفحه بس اريد يصير بيها متابعين، تقدر تعلمني؟ سهل عمو، بس الصفحه بشنو تريد تستخدم؟ والله يا عمو فتحت محل مال ملابس، واريد صفحه حتى انشر بيها البضاعه. اقول لك يابا غير تبارك للمعتز. تدري ايش سمى المحل؟ يا محل هذا من هن؟ ابو ادهم اعطاهم محله واخذ محل ابو نور، وش سمى محله؟ معتز المطرود. دايو افتح كاميرا على السريع صورني. افتح. بعدين شباب بعدين. معتز ايش بيك طاير ابني؟ تعال شويه. شو انت متغير؟ استاذ والله مستعجل، بعدين انا راح افهمك. روح بابا روح. استاذ يا اخي هسه بس تيشيرت اكس لارج، بس شنو الاسئله الغريبه؟ بعدين تعرف استاذ. في مال لا. معتز ابو ملابس مفول. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل حبيبي. كابتن هذا معتز ابو الملابس تندله؟ ها حبيبي هذا معتز ابن ابو معتز، لي قدام على اليمنى. ممنون حبيبي كابتن. والله حبيبي البنطلون باقي بي بس 32. هذا هو، بزز لي العنوان مالتك. السلام عليكم. صار عيني صار. وعليكم السلام. اخوي انا عشان هذا القميص بي لارج. سويت فيه معتز؟ لا حبيبي قبل شويه خلاص. ماكو مشكله، شوفني ايش عندك غير موديلات بس نفس القصه. اي حبيبي تدلل. السلام عليكم. ما تاخرت عليك. قلبي عندي هاي الموديلات وانت شوف شي يعجبك بعد. انت مو عيب عليك؟ ما تستحي؟ شنو هاي الورطه اللي ورطتني اياها؟ لك باب ما تكيف؟ ما تريد نشتغل؟ هذا شنو؟ هذا نيام خلصان؟ هو اكو شي بالمحل ما بعته؟ منين راح نجيب بضاعه هسه؟ انت شو لك علاقه؟ هسه انا راح اجيب لك بضاعه واجي. المحل ترسه ترس. لك يلا عيني فضها عاد، ترى التليفون ما وقف. صديقي مالتكم بذلني الموديلات؟ اي صديقي. نجيكم بغير وقت. ممنون حبيبي. حبيبي عندنا 250 طلب. الله ياكم شباب اعذرونا، باكر راح اجيب بضاعه جديده. يابا هسه انت شعليك، هسه راح اطب ابدل واروح اجيب بضاعه واجي. السلام عليكم، شلونك عمو مهند؟ عليكم السلام. هلا ابو معتز، قول ايش محتاج؟ والله يا عمو مهند اخذنا المحل مال ابو ادهم، وانا وادهم قاعد نشتغل بيه، وسوينا صفحه وقاعد ننشر بيها، وهسه خلصت بضاعه. تقدر تبيع لي انت بدون ما تقول لابويا؟ ابني انت مو تدري ابوك مانع التجار يتعاملون وياك؟ انا انصحك نصيحه، ارجع اشتغل ويا ابوك، ترى ابو ادهم بس يشتغل المحل ويصير عندهم معاميل يطردوك. يا هاي نصيحتك؟ خليها بظرف واحتفظ بيها. معقوله يجي يسوي وياي؟ هذا ايش بيه؟ ايش بيك تحكي يا روحك؟ بضاعه وين؟ بابا يا بضاعه، ابويا مانع السوق كله ما يبيع لنا ولا قطعه. انت صدق تحكي؟ قوم خلينا نروح لابويا على السريع. يلا امشي. السلام عليكم، شلونك ياب؟ هذا ابو معتز، شوف لنا حل وياه، لان راح اسوي شغله والله زعله بيها. خير سوى لكم هالمره؟ عمو انت مو تدري بيه، انا سويت صفحه وقمت انشر والعالم قاعد تجينا، وخلصت بضاعه، رحت اجيب من التجار، ابويا قايل لهم لا حد يتعامل وياهم بعد. هذا وين يريد يوصل؟ امشي وياي. اقول لك ابو معتز هذا الحكي يفيدك، ولا تقول له مو عندي فلوس، هاي مشكلتك. لك كان هيك يصير بي اسمع هيك حكي. لك غير بضاعتي انا بالمضيق، كل اللي عندي 500 مليون، حتى بيتي حعارضه للبيع، يا دوب يكفي موسم الصيف. قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. اللي وين تريد توصل بعد؟ وادهم كلامك مردود عليك، والحكايه قبل ما تحكيها دوزنها. انت تسويه حرام. تعالوا يا ولد، ايش بيهم التجار وياكم؟ ما حد يقبل يبيع لنا، ابويا مانعهم. لك لك عين تجي هنا مره ثانيه؟ شو اطلع؟ اطلع! صار يابا، بس انت غلطت بحقك. معتز تعال وقف، والله لو مو رجال كبير كان عرفت شلون اتصرف وياك. ادهم لا تنسى ترى هذا ابويا. طب ادهم خذ ابنك واطلع. ابو معتز عد الله ما يروح شيء. والله ما يلامون بيك، لا ام ولا اب ولا اخ، كلهم راضين عليك ومعاد الناس برزقها.
هو انت بعد بعارتها، ترى كل شي ما عندنا، من كل شي قطعة، والقياسات تخيل بس اسمه، إذا فات لنا واحد سمين شو أقول له؟ شكو بيها؟ خيط لك تيشيرتات 2. ها؟ والله لقيتها. السلام عليكم، عمو أسامة المظلوم. هلا عمو معتز. والله يوم جيت أدعمك وأدعم المنتوج الوطني. وشلون بالله راح تدعمني؟ والله يا عمو أنت خياط ماهر وكل شي تعرف، وإيدك تشتغل لي أزياء محلي كلها وما أريد أستورد. بس عمو انت تدري هذا شغلنا اغلى من المستورد، يكلفك هوايه. هو هذا المطلوب، أريد بضاعة أنافس بيها وما حد عنده مثلها بالسوق. واني جاهز بكل وقت، بس قول لي فلوسك جاهزه؟ جاهزات، توكلنا على الله، أمر لك بالليل.